مر أكثر من عامين على صدور كروت ال RX 7000، ومع ذلك فهي لا تزال نادرة التوفر وأسعارها مرتفعة والحديث عنها قليل جدا. فهل هذا لأنها كروت ضعيفة أو ربما هي صفقة جيدة لم تأخذ الاهتمام الكافي؟ السلام عليكم. اليوم معنا كارت ال RX 7900 GRE، وهي في الأصل كارت ال RX 7900، وأما إضافة GRE فهي بسبب أنها كانت مخصصة للصين فقط، يعني فلا معنى لجي ار اي في الأداء كليا. وسأقوم بتجربتها اليوم في عدة ألعاب كي نرى أداءها ونخرج باستنتاج نهائي عن إن كانت الكارت تستحق الشراء أو لا. وكنظرة سريعة على الكارت فهي تأتي بحجم فيرام يصل إلى 16 جيجا باستعمال شرائح GDDR6، لكنها أسرع من الموجودة في كروت ال RTX 3000 وال RX 6000، وهذا الشيء يعطيها باندويث في حدود ال 576 جيجا في الثانية. وأما استهلاك الطاقة الخاصة بها فيصل تقريبا إلى 250 واط، وهو مرتفع نوعا ما، لهذا قد تحتاج إلى باور سبلاي جيدة إذا أردت أن تشتري هذا الكارت. وبالنسبة لتجارب الألعاب فالبداية بلعبة Expedition 33 على ال 1080 p Epic Setting، وقد أعطت الكارت نتيجة ممتازة وهي حوالي 76 فريم كمتوسط. وبالنسبة للكروت الباقية فقد كانت خلف كارت ال RTX 3090 Ti بفارق بسيط جدا، وأقوى من ال RTX 5060 Ti بحوالي 30%. وعلى ال 2K أعطت الكارت حوالي 49 فريم كمتوسط، لكن تفوقت عليها كارت ال RTX 5060 Ti عند استعمال DLSS 4، وسأعود لهذا المثال بالتحديد لاحقا في هذا الفيديو. وتاني لعبة هي Kingdom Come 2 على ال 1080p Extreme Setting، وأعطت الكارت كذلك نتائج ممتازة وهي حوالي 78 فريم كمتوسط، لكن هذه المرة كانت أسوأ حتى من كارت ال RTX 3080، لكن بقيت أقوى بحوالي 15% من كارت ال RTX 5060 Ti. وعلى ال 2K أعطت الكارت حوالي 60 فريم كمتوسط، وهي نتيجة جيدة أيضا. وثالث لعبة هي إنديانا جونز على ال 1080p Supreme Setting، وأعطت الكارت كذلك نتيجة جيدة وهي حوالي 102 فريمات كمتوسط، بفارق بسيط جدا عن كارت ال RTX 3090، وكانت أقوى من ال RTX 5060 Ti بحوالي 15%. وعلى ال 2K لم يختلف الأمر كذلك، حيث أعطت الكارت حوالي 78 فريم كمتوسط، وهي نتيجة ممتازة كذلك. ورابع لعبة هي مارفل سبايدر مان 2 على ال 1080p Very High Setting، والنتيجة كانت ممتازة حيث أعطت الكارت حوالي 118 فريم كمتوسط، بنتيجة مقاربة جدا لل RTX 3090، وكانت متفوقة ب 10% عن كارت ال RTX 5060 Ti. وعلى ال 2K كذلك كانت النتيجة ممتازة حيث أعطت الكارت حوالي 93 فريم كمتوسط. وخامس لعبة هي مونستر هانتر على ال 1080p على أعلى الإعدادات بدون ري تريسينج، وأعطت الكارت مثل السابق نتيجة ممتازة وهي حوالي 77 فريم كمتوسط، حيث تفوقت على كارت ال RTX 5060 Ti بحوالي 15%. وعلى ال 2K حصلت الكارت على 60 فريم كمتوسط، وهي ملعوبة بشكل جيد خاصة في هذه اللعبة المتطلبة. وآخر لعبة معنا اليوم هي Oblivion Remaster على ال 1080p Ultra Setting مع استعمال 50% Resolution Scale، وكانت النتيجة حوالي 98 فريم كمتوسط، وهذه اللعبة الوحيدة التي تفوقت فيها هذه الكارت على ال RTX 3090 Ti بفارق جيد. وعلى ال 2K أعطت الكارت حوالي 74 فريم كمتوسط، وكمعظم تجارب اليوم فالنتيجة تعد جيدة. وبالنسبة لمتوسط الألعاب التي جربناها اليوم بدون احتساب إنديانا جونز فالتفوق كان لكارت ال RTX 3090 Ti، وبعدها تأتي كارت ال RX 7900 GRE، لكن بالنسبة للسعر فبالتأكيد سيتفوق كارت ال RX 7900 GRE، وفي بعض الأحيان قد تجدها بسعر أرخص حتى من كارت ال RX 7800 XT مع أنها أفضل منها. والكارت كما رأينا جيد لل 1080p وحتى 2K. لكن لو عدنا إلى لعبة مثل Expedition 33 وأردت أن تلعبها على 60 فريم على 2K فستحاول استعمال أفاسار، لكن للأسف لم تجده.
وهناك بعض المودات يمكن أن تشغلها على ما يبدو، وقد جربت واحد منها. وفي الأسفل ستظهر الريزولوشن الخاصة التي أرفع منها إلى 2K، وهي 720p. وسأضع لكم الفروقات ولكم التعليق. ورأيي الأخير عن هذا الكارت سيكون حسب توفر الأفاسار 4 بشكل رسمي فيه. فإذا توفر فسيبقى من أفضل الكروت كقيمة مقابل أداء، وإذا كنت مهتم به فيجب أن تراقب التحديثات الخاصة به. وحسب التجارب الخاصة بي فلا أظن أن الأفاسار 4 المستخدم فيه سيعطيك نفس الأداء الموجود في كروت ال RX 9000، لكن يبقى أفضل بشكل كبير من الأفاسار 3. وأخيرا، إذا رأيت هذا الفيديو أنه كان مفيد لك فلا تنسى دعمنا باللايك واشتراك. سلام.